سواء يتقوني تنس واحدة واني شحيت حسن تكون صاحب شحيت تنزير بان قامان تولي الحي كيما كان غير ولا غير هاتي اللي خلو وحنا كلنا دوري كان هنا نور دار غير تعلم خيمك تشلهيت اشكوري ختصول تيم خارين غير الدنيا ماني غير غادو يغرضين مرتنو في اتنغي يغرضين اتنو 88 الى دين تسلم كيس ويسكي تاتي حفن عندك تسلم ونصني كلام كاع الخيل ونصني حتى ياي طب كده ولا لا اله الا لا الا لا لا دلالي ولا لا شنو تروح داو كده في ميزاره تعطي تسرت انتو كان قصحان شي شويه الخيرات غادي مكاتين انت البهايمين غادي نتبع وراني نتبع الخيرات راني كسا الخيرات يغدي ربي يرحم تاع التارون نتا شرا السوق نتسوق السوق هذا غير المتين استفاد نداو زيكي هو الصرده ارسيس نتاوي نسي كروان ورني نزار نتاوي مكاتين نتريكمين مكنت ميطاشي دريت اواتي في كان تصبر غير كان يعني الشهر غير كان غير شرا يشرو اللي يسلكني شي شويه الدغيو قلت الثمن سترت نتاوي السوق شكون تخصو كور تخصي تسنت بيتا كاز غنغيد يخصها كلشي اشكون عطيتها كانتيا الخيرات غير غير اللي تسميت الخيره حتى تايو دروس غماس الخيره اركيس نكر صغاري مكاتين غاد لي التمنيد مي كنتي الوازي غدي غلوس كواس كي كنت كيضا او غير يسخر بي تيخفاوينات دايقا نكوني المعايش نخت ميزاره شرا بلا نتنتيها النور دار نغيلي هاتي لا غراد الا غمسكاتين الزاويت نتسقين الشرفه زواره غير الجماعه نتسقين الشرفه ايمون نخ ساعتان اللي مقومه ندوين سن مثلا حتى اللي غدانا اللي غمون سكرن غير كان اللي سنايتي السي عادلان شمني لدينا سوفني يا يلمس لقدام يا نستغردين جين كيسيا وسليغ جنتي السيان جين كيساكال اوين يطلون فان كربون لانفيان كربون واللي ستيديوين يجرن سان يصيرهم اي اللي ختيديوين ختلا استيخلص اختاريخان كشمن سيسمدنا ما في هاد اللي كشمن الدرارنا مان امانه قال المقصود نسلي كشمن راه كنسان تخصاص انت فاوت قلت لا اللي تخصي تفاوت اسين لقيدا نوغل سلام شعال انت فاوت رزين ديو زرو غير اللي غلان اختاريخان اللي غلان رزين ديو زرو او انت عاوكو داسي موزاري القفطان اللي كيسيلان واللي تيكلان عاوكو اللي اختي زرا الناس غير خصها تيتكا ياش كيد عاد ديال تبغليت ياش كتسوايس ولا الشانطوله ولا اش كنت سيسانه الا اختي نكا الى دين خدم نقيس ما التاريخ قيس خدمنا التاريخ كشم دنان 1932 كشم دنان التاريخ اللي غدي ياش كيد اللي اختي نكا 33 34 تبدو إلا دينا الخدمة تقيس الشارجات اللي إلا نغيمنس تبدو الخدمة من 1900
و34 يكمل غوا 1936 غادي يكمل الشريجات اللي لا نغيمنس دوكا نسي مكاتين وسكي في خنوفه يغنو في مكاتين نوس كيف نسا نشي مكاتين يرزق ربي نرسمني تاع البهايم غير غديت لك انت فوقت لو قلت لي موتين نكني وردنا غلا ما جانا ونص ما جانا ما جانا لو قلت لي موتين 8 لو قلت تمت نتيلجي ورنتا وين كرتسوتو غيد رانا تاس قايد رانا نكا نكسا وراد تروح غير شي غدير لك مشكلو غير غدير لك مشكله دوار واش روح غد الاخير انا شي تشانتي مكاتين تا داغ نسان تغمس وقلور الصباح تاري كيزيك صباح داغ نرسم داغ الخير انا ويد داغ ستاكانت ترنيت تي خير لا رنيت تكسا قرنيت تكسا يا 1000 مترو 2000 مترو ايه حتى قربات هذا قربات وحنا قربات وحنا فلتي تسولي جلينو فقير وهلا تيرو فينا كيس تكاخ تشرا نتومي تشرا وخلاص كلشي دوغروم او انا رنيت تيلي نغمس انت كان تيغنو فاشرا وفجو غير ما انا غنساشرا انت العين نسكيس او تا البهايمين راه كيختني وين انت تسول تغماني 1988 قني نقيس ملي نقيس يقن اللي سيسي كشمان المهندسين اللي قال الجمعيات اللي غاد اللي سيسي تكلف المهندسين قني نضنا عاود انا يسكن شهر وكوينس من الطريقه وكان غيد امان هانو الزوج يسقور كريكا لان بدا يسوى مان يسير لونزار يقاسيف يسنيو الرونزار يبدا العين ارسيس السواد كل شيء من التاريخ الى دين يخدموا التنظيم هاد التاريخ اللي غنقان خدم المهندسين اوين تقيس انا مثلا 1997 98 غدنتا اش كاين تسيس غدنتنا كرا المهندسين ودني تعاونيات هاد اللي نيت المهندسين اش كاين تسيس كرا يدنا التعاونيات اختي اللي غدنتني سمو ستيادني الزبرة تعاون ديسنت اي اللي غير دين باين ويتندونا غير اللي راك ماني كراي من التاريخ اني لدينا وين تختن ديزنس غوغارسنس غلي موراتنس وماني كراي تيسكار غير داتي الحمد لله غارس هاتي الكمتي يشكات سيس الا تسيس القدرون هاتي قربني تاتي ديال كيما اختنا ربي يتشهر غيلا اركي ستيلي مدنا اري تعمر سمد ارض زران امان نسفول كينيتي سي اللي كيسيان الشارج اللي مولا 20 متر ربع غيمينس وان راعو معهم وان رايرانا ما نجاد امانا نزرين الشوار جاد نرسيس السوان زاود نتزقين الشرفه هاويت ندينها المعنى نسغي كدايقا حتى مدناد اللي قسيد نتاكرات والمهندسين ولا كل شيء هذا سني جزا ربي يسلم الخير غير اتي لكم تيدو غارس الحمد لله يسكات سيس واسيدي ارو كان سيس شمدنا عليك راه الجنون رغين لين مرا غينا الجنون كنتو سيني روميين اشكون عقل دي روميين راك شمد غينا عليك راه الجنون رغين لين غادي زرين لا غنتقلنا نكون يدارنا غمانا نتسقيوينا قال في تونس غين هانو روكو غين لك راه سنت مان الاخير نفولكين ورغين ما يتيكسود غين نقول سال هاد السواد البهاي هو اللي غير الجفاف لا وحنا انت سنت سيا العين غين غماس انت صروخت غير الجبلات انت يلا موضع غير يا راستني انت صروخت اختوري تموري علي هاتي اللي العين غين غاد نسوا وصيغي يقول العين نسوا تندوكان من ولا دوار غوي تندونان نسوا تندي وين وي تندونان هنيكا خطر اشكو ما تلاغين تركوا كذا البهيمه دا غادي فرت ندوسي ويلان ارت ندي حتى هو ما ناقصلك غين نكينا كان الدواب شنو كدير راني مدن عيط الموضعة اللي خد دواب شنو كدير وانا زيوين تا غوسانس يسكسم تسلحانونس سيدي غلامان نقلنا التيرا يغوريي رزم غاسا كدير
يكشمس المحانس أرستي دياسي رجل أكادير الداخل كان وجاد أرزم خاصة أكادير يا سيدي يكشمس المحانس يا سيدي يرى المحانس رجل أكادير أكادير يا كيكوين التاريخ أرجيش تخزن بدن طومزين إيقاين أسنقار الزيت أين دار سنيلان القرن إلى مين أرشكم لنا يذكر ربي شكم تشيحونا لقنا داخرات داسيني ميك العول سيتاروان سنا داقرن إلى مين أرستي داسين الناس دي الصغرين أو نسيتيش أكادير يقوين الطريق غادي جرين يعني يخلع عريبنا غشاد خفوغ نمدن قامان توليو لين الحيلتي ما تكاني غي ولا غي هاتي يا ريخلو جزير جزانا المحافظة يا ولا مناس يا ولا معيش نثروة أنا يستسين الاقتصاد غادي زرين غادي تقدر الغراض أجازير يا محافظة أجازير هن إشوا يا ولا مناس فسيدا الوالدين خاص أشد باش هيمانيش أرجيش تخزان يستجلى لعولة ناس أرجيش تجلى أرزات الناس أرجيش تجلى كل شيء يزالش لما زورين لما لا تشيلكم حتى أم خارج يشي تصغير وشي لا أكاكيش ياكل حتى الحاجة نفس السمي أنا شي راتيك شو ساكويك نكني وليش نشهمها ما فيش شو نشهمها سروة نكني الطريقة غدا نكني سروة وشو ليش نشهمان كله فوق أجازير غيكا هاتي راه يفسد راه يخلو ولدي الذين وصدر اتبنوا له هذا الشيء والو هذا الامر زين ساعه تغرادينو اريت نسكن كل شيء يقاين زيد يقاين طومزين اسنقار كل ما الناس اسن يشرو شنو كادير شي كيس سليس تقطب نكسيميك تغرادينو اريت نسكن تغرادينو طومزين زي قاين أيقان تغرادينو نكنس لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. حنا ضعفين ضعف لبلادنا ضعف كلهم. أنا ما نحسد شي حاجة. أنا داري يخلع واحد وليدي اللي عندي سيدي ربي سبحانه ألا هو ومن خربي لا مخزن نشكرك الحمد لك الخير من كيف ربي والحصاد خيان خص ما زير تضاعف بزاف يضاعف البنيان ضاعف المدن كل ما كمي كان الحنطة حنا باب الله بالشر داري جفنت نكي زي الشيبخ ورقي قبلات ضاعف نكي سيدي محمد السادس التسبيح ضربي في الحق هيا الله ربي لا على منس بلا مخزن لوين عاونين في الحق اي دغور دور سوا تاكوكي لا ساكمون او سيدي نكني هنغنش انا مينس اول غا كذا قتنت هذا قتنت تدني ونص نكني هنقع الخيل ونص حتى بومهاوز علي بن حمد يوشكاد غفوم ملحس غلق سبتنا يتحربي ياش كد سيات المدة صغير سما زيرتا هرقيزي تخدم البني لا البني لا المرطوب لا كل شيء حتى هنا رقيد نتخدم وهنا سلماسا تسفلوت 14 عام هزكي غولي هزكي غيكسر عاد سلا البني عاد تخدم عاد سلا مش هزكي غل خدمت عاد البني عاد هذيك الساعة قال المعلم ارشقلو فوق عيونو اسكات البنية ذا قديم ايه ذا قديم كل شيء
تخدم غوز تخدم لبنا أقدم ولا ويل جيز كل شيء عشوائنا زوكان يخترنك شماس ايوا صافي نصدو ديك اللي فغنا اشكو زين فغنا 61 عام 61 فغنا زين غي من عقودان صافي تزوم بحالتنا نقول غير غي صافي نيليكي هو نكر صافي إلي غير دارت تخدم مسألة الطب وثاني ونورتني تسنكر ربي خير وعلى خير شكا ربي حمزة سكا ربي خير وعلى خير مانوي لا ما تنسول توفيت ورسول لي نوزاي انا كان غير ولا اني دروس يغني كرا وزاي ورا نبهر سولت اشكر سول لي نغ المغرب فغل يا نسين ذكرت قال لي نغ المغرب وكنقول لك لا نقولوا مقورن ثروان سنتني لا فغن برا ثروان سنت نور اللي ما تنسوفيت يغزازي وش كراكدنا اشك الصح اشك ذا الكون جي نقول لي حركي تيق ميمي تاي صغير يدزو في حال صافي اما كرا تسول اش كاين تسول قرارتين ما طلعت كميه لين في العام ما طلعت كمين في العام ما طلعت كمين وكنا غاي ناقص قسم داك الصاغ اللي عرفتي انت لا غاكون تسمى الوما نكس ودير على الكيس صغار ما توقد كيتجو تيختا شاد المرات ماذا ستين كل اسمه توكشال التيغان ما قالش المعنى توغريشال وكل كال المغرب تبقى كل شيء وكل شيء جيس اللي تغجيد كل تنيت الدنيا ماني غير غادو كل شيء خصوص ولا صغار ولا القبل ولا كل ماني الا تنيت الدوغيه اللي سلمانه شنكل تحصل الغمام غزال ولايت يا غانا فاس السمانه يا ولي شرا ندرار ادير جديد لقدام اشين شرا الماني من عاده الغمان تيلاس الغمان دار ترسل لي الشوفر داك تحصل تيلاس كان فاخوس نكري من الراكش نراد نغلي درا نفتاد نروح درن نساكيس زيك نكرد نفتاد نكشم دي طغرات يلغاو كون طافوقت ومن بعد نغلي داك اللي نغلي غوان فان طغرات بدا بالتالي حنبوب صابوني نديري وريت في اللاغ المنزل وريت في اللاغ وتفل من بعد نقيس دوت في ستيفني نساقيس نقيس نكنين تقري عقيس تقلي قيس سدير 16 يوم نقاور قيس ايوا ودرنا ما نشتا من بعد يتميغ ما نشتا كنير نقيتاي نسنوت غرفو نفيا مان لين وتاي غور اللي التمزير غور اللي الطعام انا تاي وريقي الماكله وريقي العتيق الرشتان كلي تو 4 لين وتاي اتاي سوانا تايرش تارسس نتعتق اللي غادي ربي ترغالوق حنا نوشكا كنير نتمنى يغرضين من التنغي يغرضين التنغي لا يغرضين التنغي شكون يحاول يرجعوا من بعد درتنا هاد التهضرين قراتنا الوقت الاول نتهضرنا وهو راك كشكيه لا نشوان تاع لا سود كي او تلعب نسخيا اشكو غادي غورتي الصرخي ربي السدايس كله اذا رد في الاخ ولا نفع انفلوت في اللي غدوشكا واللي يتمنى كوشكو راه تفوق كوز المحل اللي غنلا قول لي تخلي سنسوا يدلوت في المحل وسولا دي تقو دخلنا نيوتا هو اللي غادي نروح يوتا وتفل كلشي مزكين تولى اللي قنت صافي 3 ايام اللي غتزري 3 ايام عاد دا نصفو شويه غنش كان يوقع نروح حتى مزيرت يروح الرجوع الناس راه ما نشتا هادي يمكن غير وصولا غيودي والو غلات نقول غي كراتي زوكاسن ونص واركازينو يخدم غي إلا درس شركة نسيها و يشبي غي أشكو متن غين فولكين بهرة و ميتسول زنت ساول
ريخة تعلم خيميك تاشل هيدا شكو ريخة تصولخ تيمخرين غي وبزاف تيمخرين غي غير صول تاشل هيد. واش كل وقت تعلم تاشل هيد؟ كرادي زوكاسن غمكاد أي تيم تشكرا أي وليني تفولكي تشريتي و زنت إيميك سنت ألمانيا بزاف الأخ و غمكاد أي إرواس ألمانيا زنت يا زنت قانيش لا وهو شقال ما يشتور ترخيل ما يشني ما نرحل حتى شقال ما نرحل او لا فلاش ذات الدون السوق باب بيني كراسه ومن زمان باب بين حسين عالفن المحاين مشى نضربش ترحلت ماش نرحلت تمحل ماش نرحلت تمحل ماش نرحل الظاهر محل أرسكتان البهيمة أرسكتان يا الغمان أرسكتان محن بزاف المعيش نسنت شو تمشينا أنا غاش أسطوري جيوي الشكاده طاوين غير تدخل الشكاده زينا سلاش نربيهم هاتي شينا ونايرة دي السياشرة دا في قريطة جارت نستعاونها في سيتي ربيهم هاتي هي نتاينا نسنت هاتين غايت سيان أنا زيرني شوري جيوي الحق الشكاده زيون غايتكس مشك يا مشكو السنة غايتكس مش تنقول السنة سري غاتنكا غير السبت هي لكم الطهر ما غيرش النار يغدوا الزوج تمدات تدون ثلاثة ايوا هذه مريم إذن الوطن نوزست الرمح يمكن نرحل دي طيب كتير نرحل لما تنفضي هذا ودرا ديسان قيمو ريجي وين وانا ديس نقيم ورت نحبير وريجي وين ويتاتي حفان رندي ستاسين غير الغبار سيجران نسندها كوني هات وريجي وين هذا ريش نصدغي مشي يا نخو نرحل الفاض ما يسرى ترحل يعني يا نرحل سنة مزيرة ننزل ولي إنا ياش بانت ولي نرحل زار إنا راحلني المال وين نقول لي نرحل زار راك تمنت هتمرا غيكا تمرا داغت من زيك صباح الارض تروح تفوقتا انا غيكا داغانيش لارتا دكوات غارد نعقل نفضرا نفوق زاد ديال زين تاع نقاز هاي فاسني خصك تنزل ما داسني جرا اشكون ما داغدي وين ورت لي القريه ورنغري زود نكوني زود تروى ورنفهم زود نكوني زود تروى المدرسه تورت لي تيمزكي دورت لي يغرس نور لين القناطر لين والو هنحرما غيان بلا تاقيل زين تستزريت حتى دا غنعيش البهيم تورت لي اي شالوري اللي البلاصه نتاع توروري اللي كنا الوقت ندفوكت وقت اللحمه يحوكوا غا اللحمه ورد انا ما يسرفتو الوقت وصميض انا غيقول لي الثلج ما يسفوق توري اللي يغرس نبيل السوق ورت نقرب تحت يحونا ورلين يغرس نور اللين نص بيتار ورت اللي حتى دا مغارت غير كادي غير دار الزايد دريت مسكين دوالو دائما يمكن غنغلو الدران تا مغارت مسكين غير درتي دارستي دريتو والو ما طوموبيل ما ستيتاسين ولا لا بيلانس ولا السبيطارات والو ما غنتكت ما وفوري فوري لي داك خدمه غير 70 85 امزغ العس تاع الخدمه تاع الساس غياب خدمه 6/7 على 12 المنجمه نهات ودات دا بحر فتحن هذا سيس المجبد دا بحر اللي بدا فتحن دقيق يستخدم وخدمه غير تقريبا
ياك ناصر 5 وديتي 5 سنين هادي تيقن 5 سنين 5 سنين هادي صافي. ورسول بقى ورسول يبقى كما في اللاغي تخلص نكره ولا ما خليه حوس تخدم ما خليه يبيد سيدي وديتي ورا تخلصني في خدام القانون زعما وليت نخلص مزيان ورا فلاص نخلص القانون نخلص اللاكيس تخلص اللاكيس في خدام الواجبات اللي خدام القانون اللي خدام ورا تخلصنا كي يموت سيدي محمد الخامس ساعه ما يخدم غيسه اللي بان دار 50 دقيقه اللي يقن السيد كي درتي تسكرتي ضفت غير خرج انك كي اختينا تيسنت في الظهرنو الا يديو ربي غول غير قازق تيسنت دي تاتيويت السلفاس تخدم دي سيتي خدمت ديكيس سين مدن يان دي تكيس يان دي ساق يان دي سيتي في الظهر نص 2 كيلومتر نغراس وفي الظهر نص في الظهر نص اتا سيت في الظهر نك زريت تقيت هاتي دا زيد زريت هاتي ديك دير ربك تبان انا بلاتي غير هز بلاتي هو تضيق القماجات سكسي 2 كيلومتر الزريت كي سبانيات اليوم شوف اييه زريت هاتيا هاد غير فاسيتي 2 كيلومتر بين مشي وجي 4 كيلومتر 2 كيلومتر تدي 2 كيلومتر تقلي تكرفيس كذا المكان قنطار و20 قنطار و40 الا كاين قنطار و40 50 2 كيلومتر بين مشي النهار كامل اييه الضيق دقيق كذا واللي ما كيسقسى السني سدوا له نكي كذا الخير اللي خدوا ساد الكلام راني التماثيل ولاني تفلكي هذا ديدا يوقعوا دا يوقع الغيلان ضعف السبب هذا يوقعوا لا غنشاونو من صبي ليسكانك فما كاين بكاتين وكان الاول اللي هذه تسمع شو غادي نسكر Thank you.